مستعد للقاء الرب وامل وجد لتنقذ من بئر وجب. اعبد السيد لتلقى كل سعد. من هو الله الخالق منقي المياه. من هو الرحمن طارد عنك الشيطان. من هو الخالق للوصف وفائه. من هو المطعم المولى هو المنعم. اعبده لا تتخلى عن علم به وتعلم. هو الغفور شكور يدخل السرور. بالقرآن نحيا فننعم بالجنة ندور. لا تنسى أن تعمل لكي تنير ظلمة القبور. صلي صدقني إنها تجلي من الله ليزيل عنك الغم